السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ورمضان مبارك على الجميع بالصحة والسلامة ان شاء الله بكل ما كنتمناو كاملين. اليوم حبيبه ديالي جبت ليك وصفه ناجحة 100% ديال البغرير اللي ما عمرها ما دارته، واول مرة غديرو غيصدق لها. تبعي معايا غير الخطوات. هنايا كنحتاجو 3 ديال الكؤوس ديال السميده الرقيقة، ومعلقة ديال طحينه الفورس كما كتشوفوا معلقه كبيرة، والملح على حسب، ديري معلقه مع عمراش ولا نصف معلقه على حسب الذوق في الملحة. وعندنا معلقه صغيرة ديال السكر سنيده ممكن تستغني عليها، ومعلقة صغيرة ديال الخميره العجينة، وجوج خمارات، جوج ساشيات ديال خمارات الحلوة. هادشي اللي كاين. كنخلطوا النواشف كاملين كيف ما كتشوفوا بمعلقه، وكنحتاجوا هنا الماء دافي من 3 الكيسان حتى ل 4 الكيسان على حسب ال qualité ديال السميده، لان كاين اللي كتشرب وكاين اللي لا. المهم من 3 تقدري تحتاجي 3، 3.5 حتى ل 4. اخر حاجة 4 راه غادي تقاد لك مزيان. المهم صافي كنخلطوه مزيان كما كتشوفوا. والخطوة اللي اهم هي اننا كنديروا ال mixeur او لا ال Moulinex. المهم كنطربوه مزيان حتى كنحصلوا على بحال هكا، كيكون هكا متقب داك العجينة، كتجيك فيها داك الفقاعات بزاف. صافي كنغطيوه كنخليوه يرتاح واحد شوية على ما نغسلوا المقله ونديروها تسخن كما كتشوفوا. صافي كنبداو نصاوبوا الخليط ديالنا، كنلقاوه هو هذاك، يعني ما كتخليهش مده يخمر. صافي ها انتي هي دابا ملي سخنات المقله كندوزها من الماء، كنغسلها من الماء وتنخوي فيها الخليط وكنديرها فوق البوطه. انا قربت لكم هنا باش تشوفوا كيفاش راه ناجح، وانا متاكدة وكنتحداك اختي لا اول مرة غديري البغرير ولا ما كيصدق لكش، غتبعي الخطوات وغتجربي هذه غادي يصدق لك 100%. وغادي ان شاء الله انا بغيتك غير رحمه الوالدين، رجعوا لي commentaire خليوا لي رحمه الوالدين، هادشي اللي بغيت. المهم حبيبه راه اللي ما عمره ما جربو على حسابي ديريه بعينك مغمضين وغادي يصدق لك ان شاء الله، وما تخافي منه حتى حاجة، يعني ما غاديش يحشمك. صافي هنايا غنعاود معكم وحده، نتوما شفتوا كيفاش كنقربها باش تبان لك كيفاش انه كيكون ناجح ومتقب وكيجي خفيف وزوين. صافي هنايا نخليكم، انا غادي نكمل حتى نكمل ونوريكم البغرير كامل ان شاء الله. وهنا راني حيدتها وكنوريكم وهي راه باقا سخونة، راه شفتوا كي كندير ليها. انتما شوفوا ما شاء الله تبارك الله كيجي متقب وزوين وخفيف، شوفوا كيف كيجي. وريته لكم مزيان واخا سخونة، المهم ماشي مشكل. صافي هنا راه ساليتو كامل. المهم فاش تكونوا كطيبوا كديروا واحد المنديل كتحطوا فيه باش يبرد. انا راه كنوريكم بلي راه ناجح ما شاء الله، ديروه عينكم مغمضين، وكنتمنى يعجبكم la vidéo. والسلام عليكم.